وحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. العالية مسكينة خايفة من الدرة في الدار، والبحري بالعافية نسكن بالشعبي نار، بفجور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. المكتوب حلال عليك وعليها قالوها ناس زمان لمحميتها الجبال، المكتوب حلال عليك وعليها قالوها ناس زمان لمحميتها الجبال. الحشايشي مصروع صواب، المعيشة نساتو سيفيني، تقول شي مسكين سكو داب تخلخل مخو ماريني. القهوة دي عند الباب هذا المزاج العلني، لا تنسى حق البلاد ادي خويا ساميني. حويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. والبحري بالعافية تكون بالشعبي النار، بفجور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. العالية مسكينة تخاف الدرة في الدار، عمي وحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. عمي وحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. صحتكم. والله يا البحري خويا غير توحشت البلاد وريحتها. انت وش شدك؟ حكاية ticket تاع train وانت راك تما. يا هو المشكل ماشي في ال ticket والله في 65,000. خصاتك غير 65,000. هاي هاي يا سيدي وروح. تاتاني يا المدينة داتنا وقتنا، الخدمة الدار الدار الخدمة زعيط بعيط، تخرج تشري زوز بيت نهار كامل يروح. يا حسرة يا انت، l'embouteillage la circulation، تحب تضرب دوره للبلد تبدا الدور غير تمتم تحصل في ال bouchon ات. هذاك الزمان كانت الطريق صغيرة و l'embouteillage كاين غير كي يروحوا الناس يخدموا ولا يخرجوا. يا وكاع النهار والطريق مغلوقه، ساعة شهادة chômage في sa maison روح. بصح يعني ندوخ كي نشوف هذاك الغاشي يغلي partout، كاين الغاشي. وشنو نحير؟ نحير يا محاينك، ما نعرفش شكون اللي راهو خدام ولا ماشي خدام. راهم برا يخدموا بالطوموبيلات، يخدموا ويخدموا تاني هما يمشيو ويخدموا هما واقفين، يخدموا ما باليش يخدموا خلاص. ناس البلاد كاع راهم هنا جاو لهنا على خاطر العاصمة فيها كل شيء، الجامعات، الوزارات، السبيطارات، السكنة، فيها كل شيء على كل حال. يا رحمتك يا ربي، شوف يا لو كان ينحيو هذاك كامل يديوها على برا على بالكم شي باب، والله غير نتهناو من المشاكل، وزيد الادارة الثانية يتهناو من الغاشي، نتهناو. صباح الخير ومساء الخير، والله يجيب الخير. السلام عليكم. اهلا بالقندوز، لا لا لا، كي راك يا ولد عمي؟ لاباس يعيشك، تفضل ريح ريح. يا خلعتنا يا الشيخ. ما تقلقنيش، انا خاطر الوضر هذوك تاوعك غادي نقلعهم وندير لك pare-brise. ايه تسمى خلعتنا بالزكا ديالك. خلعتك بالزكا، الزكا تاعي خلعك. يا صاحبي. عندك الزهر. شو يا شيخ شو هنا عندنا تنوي برك يسمعوك، ماشي كيما عندكم لهيه في البلاد عندكم لي تاع والدنيا كبيرة. هنا راك في la ville القديم، فهمتني؟ انت باغي تخلعني ب la ville، تا la ville هذا قلوبكم مضيقين، راكم concentrés، ما تجيش خربيه خاطر انا نقرطك. خلينا منه خلينا منه، هاي دور هنا ارتاح. هاي وين نرتاح في هذا الضيق؟ وين نرتاح؟ وين نرتاح؟ خرجه انا خلاص يا سيدي، خرجه. خلينا منه ولدي. ها المهم راكم غاية لاباس؟ لاباس يعيشك الحمد لله يا سيدي. ما قلتليش مع من جيت؟ خلاني نفكر انا معاك. لا جبتها ولا جبتهاش مانيش عارف. وين راهي؟ تفكرت خليتها عندك في الدار، قلت ندير دورة عندك. هيا غبي دير معنا partie domino. Oui حبيبي انا كي تدخل شميت فيها ريحه البقري. هذا ما قاسمش الحضارة يا اخي. بالك غير كيما داو الاستقلال خو. والله ماشي محال يا اخو. لا غير ما تشوفش انا خاطر من البريطه نطيرها لك. القندوز ترى طلع الناس كل والله يا صاحبي هب العقل. كاش ما جبت لنا من البلاد؟ كاش ما جبت لي من البلاد؟ بيناتنا هذه من بعد نهضروا عليها. والله ديت راني في الدار. ايوه صحيت. جاك عرب؟ ايوا 5. لا تاع انجليز. الشيطان تقرأوا. يا ولد يا البحري توحشناه دجاج العربي. يا nerveux شوية غير والله غير اصبر عليه. شنو دجاج العربي؟ نجم هنا ب l'électricité. والله اختي العالية ركايبي وجعوني والله، قلبي وجعني من المشي. ما تقولي لي جيتو تمشوا من ال centre-ville حتى لهنا؟ او مشينا من la gare هذيك حتى لهنا، راكي تشوفي من la gare وانتم تمشوا حتى لهنا. انا ما نقدرش، انا في الطاكسي ونعيا. او القندوز من الصباح رانا قريب نلحقو، رانا حقنا، رانا قريب، راهو غير هنا رانا لحقنا، او حتى قلبي خرج. او انتم عندكم الطاكسيات، عندكم التاويل هنا في المدينة، ماهوش كيما حنا في الدوار، او حنا الجبال وفلحناها. راهو باش نجيب الماء لازم نروح للبير، وزيد موش خطره ولا زوج، يعني 4 5 خطرات، او بعيد راك تعرفي. ايه يا اختي يعطيك صحيحتك، واش نقول لك؟ يسلمك يعيشك. يا وليدي وعلاش راك تجري؟ بالسيف باش حكمتها. خليها تمشي خويا وليدي، خليها تمشي. شوفيها دجاجه، jamais ما مسي دجاجه تاع الصح، شوفيها. ولا الدجاج تاعكم كرتون ماهوش كيما تاعنا. يا ودي راه كل مخلوع عمرو ما شاف دجاجه حيه تجري. حنا ماشي مالفين نشرو دجاجه complète، شوفيها حنا مدارين غير بالنص بربع، وهادي شوفيها حيه. déjà العشية تقعدي معايا حتى تجي ورده. وورده علاه؟ واش راح ديروا لها مسكينه الدجاجة؟ كي تجي العشية ورده ضربنا واحد التصويره، déjà نتوما حتى العشية تاكلوها، انا يبقى لي souvenir نبارطاجيها في فيسبوك، l'Algérie كاع دير les j'aime. قلت لك يا وليدي خليها تروح، خلي العشية ناكلوها، او الخطرة الجاية كي نجي راني نجيب لك جويجات هكا صغيورين كيما قدك هكا. قولي لي والله جيبي لي جريواتها. وليدي نقولوا لها في لا ماهوش جريوات، قولي له اختي العالية. الجريوات يا وليدي اللي عندهم 4 رجلين. بصح علاش وليد الحمار يعطولو الجحش ماشي الجريو؟ ها انت دوك دير لي ديوان على الحيوانات، زيد لبس لها كرافاطه وديرها مليح معاك في فيسبوك، هكذا صح les j'aime تاع l'Algérie كامل يطيحوا عليك ياك. بصح قولي لي عليا وشنو هذا فيسبوك هذا؟ ما فهمتلوش هذا الجيل تاع دوك يا اختي. كولي كولي كولي، ديري شوية سكر نعيشك. وحده ولا زوج؟ ديري لي وحده، انا عندي السكر ما نقدرش. صح. الله يبارك الله يبارك. عباس بالحطه هذه تشبه direct لعباس بن فرناس. لا عباس والهرماس. فكرتني، شو هذا برنوس هذا مخدوم من الشعر تاع المخلول اللي ما كملش العام، وفكرتني وزيد بالزيادة سلكنا وقت الثورة زمان الريح والبرد. الله يبارك الله يبارك، تسمى راك مجاهدة. اي بصح وشنو هذا المخلول ولا المخلول ولا المخلول يا وليدي؟ هو البعير الصغير. وانتم قاعد نهار في القهاوي. واش نديرو عمو؟ روحوا تخدموا على رواحكم. ما كاينش خدمة يا عمو، يا الشركات كاع مغلوقه. على بالي الشركات كاع بلعوا، تخدموا الارض. باش نخدموا في الارض؟ فلعوها، تقلبوها وتحصدوها ومن بعد تبيعوا باش ديروا دراهم. يا هي القندوز هذو تاع فلاحة هذو. وليه انت ما تعرفنيش مليح؟ اي انا في العمر تاعهم كانت عندي 40 هكتار. كاينه صح. قلبان وفول و40 بقرة. كاينه نشفى. ونزيد نفكر والغنم. اي منهم هاني. يا القندوز هادو البالا ماشي قادرين يرفدوها، هادو يخدموا الارض. ضحكتني. كون جات حديدي انا هذا انا رضا شابوطاج. حيط كي من هذا ماشي مستبدة منها الدولة. dommage. هاي برك انا من الرخص فينا. هيا يا ودي الرخص اللي راكم عايشين فيه كاع العام وانتم في القنوته في القهاوي في الدومينو وقابلين التلفزيون عليها اتركوا. الله ينعس الشيطان، هذه بلادكم، اخدموا بلادكم يا سيدي. واش نديروا لهم نهار كامل وما ياكلوا؟ كارونتيطا بيتزا كاسكروت، همهم بطونهم. والله العظيم لو كان جاو تحت المسؤولية تاعي انا هادو كما راهم الصحراء نردها جنة. يا عمو زمانكم ماشي كيما زماننا. طر على زمانكم ولا على زمانكم طر. يا وعنده الحق، وما في وقتكم كنتو تاكلوا غير التمر والحليب، بصح حنا دركا في وقتنا يا التكنولوجيا، الفرماج، الكاشير، هيب هوب، الجال، déodorant. حبس راك تخلط لي بال هذا الهيب هوب هذا ولا ال déodorant هذا. ال déodorant هذا الريحة. الريحة. اي خرج خرج الريحة تاعك تعطس معايا. عاود يا خرج علينا ما يجيبنا ولا كيف خرج. هيا الاولاد افرقوا عليا السوق. هاي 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 هيا القندوز. ندير la partie. هيا سبعة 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 سبعة. ماشي وكا القندوز. هذاك اللي مهم. اي هيا double سي. هذه هي اخباري. تيقولي لي الضنايا حبستي؟ شوفي يا اختي ربحية، انا 3 بركات عليا. بركات؟ ايوا انا 11. ولو كان ماشي القلب والسكر يا والله ما نحبس. يعطيك صحيحتك. بصح انا يا زوج هنا وواحد في الخارج ما قدرتش عليهم. وحشتك. قعدي قعدي قدامي بنتي. وش هالبط وش هالدجاج وش هالفيرما وش راكي وش هم البنات وش هم العرايس. البنات بكل لاباس عليهم، وحليمه هذا الصيف تدخل، والعرايس بكل حابين نسكن معاهم، بصح انا ما حبيتش. مالا حليمة راهي داخله هذا الصيف. فهمتوا؟ حليمة مازالها صغيرة. يا الصغيرة فكر شماها، وزيد حليمة لا قرايه لا والو، ولا تقعد تروح خير. تقعد تخدم الشغل، تمسح، تنقي، النشاف، الغبرة. واش من الشغل؟ والله عرايسي ما مخليني ندير والو من غير ديك المغرفه كي نعود ناكل. والله غير راهم عايشين خير منا. عايشين القلوب وما نتوما داك الزقا، الحس، الكراريس، الطالعات والهبطات. والله ما هي معيشة في المدينة نقول لك الصح. والله غير عندك الحق. انا راني متمنيه نكمل حياتي في البلاد، نجيب معيزات وجويجات وندير فيرما ونعيش حياتي tranquille. يعطيك الصحة. ماما شي البط والدجاج وطحين البلاد والبقر والمعيز ونعيش حياتي très bien. زيدي الوز روحي للبلاد. تروحي معايا بنتي؟ non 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 تروحي وحدك. انا ما نروحش بلا بيك. هيا عمتي تديك. مرحبا بك. الله يسلمك. تقعدي هنا ما تنساش البط. دو معاكم. بنت المدينة. شفتي والبقر تاع وجهك. ها هاني جبت دي الريحة. ها شوف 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 شوف. كي خديت لك تسمى راه تحطها كاملة. ايا قرزاز. الله يلعن الشيطان، ديال مازال راه يدور عندي انا من الصباح، خلعتني انا حسيت زلزلة. والله يا جماعة احنا عندنا الهيه نوضوا قبل الاذان الاول، نصلوا كل واحد يروح للخدم تاعه حتى المغرب، نتلاقاو نتعشاو نصلوا ونرقد. شوف يا والله يا مخير في الشباب هادو كامل اللي هنا، يا يرقد على 5 تاع الصباح ينوض 4 تاع العشية. يسمى هادو راهم ملاح. هادو 7 ايام ما ناضوش من نهار الماتش، او اليوم برك بكروا الاخر فيه ناض على 11. نقول لك حاجة، واحد النهار غادي يرقدوا ينوض لهم الخبيز والسلق في ظهورهم. تحسبهم نقده. عندك الحق يا عمو. المغرب ولا؟ ايه القندوز المغرب. والله يا الوقت عندكم ضيق هنا. واش على حسابك القندوز؟ نقول لك حاجة مليحة. الصلاة والله ما نطوعوا هذا الوقت هذا ما نقضوا حاجة. نقولوا هالاولين المدينة ادخلها زارب وخرج منها هارب. عندك الحق في حديثك يا شيخ حكمه. الحكمة فايده الحصول الصلاة. نروحوا نصلوا. هيا بسم الله. هيا. واش هاد البنه اليوم برك اللي طيبتي مليحة. اليوم برك الله يسجي هاد اليدين اللي داروا لنا هذا الطعام. ما تقوليليش اينشتاين هي اللي تعلمت تطيب الكسكسيه. بابا من وقتاش ورده ولا تعرف طيب طعام؟ راهم بيديروا لنا كوسطا هنايا اللي طيبت تهضر. الربحية هي اللي طيبت لكم هذا الخير كاع. بصح ما تنساوش بلي الدجاج دجاج عرب ماشي دجاج تاع تريسيتي، على بها بنين. زيد نسيتي دهان ازرق ولا؟ ما ماشي دهان غني. والله غير تماه تكون مريض تمرام كل مرة بال garantie. كثر خيركم على كل خير. لو كثر خيركم انتم اللي ضيفتونا في هذا النهار. عنتو ما تزيدش تقولي هذا الكلام، الضيقه في القلوب كثرينا برك البط ما تجي. يا اختي مازالوا الايام ونتلاقاو ونجوا لعندكم ونزيدوا تجوا لعندنا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. القندوز وجد لي الدار، نجيب الاولاد ونجي نقعد 15 يوم. يا خويا مرحبا بك، غادي يديروها الرجالة والجماعة راهم يسقسوا عليك راهم متوحشينك. اي واش نقول لك القندوز، كاين اللي فشلوا من هاد المعيشة وقازنا الكبر. الله يحسن عونك. الحية اللي راهي غايطت لي انا بزاف. غدوه كي نروحو حنا شكون يبغى يخدم هادي الارض، والارض هنا ولهيه. صح. الفايدة والحصول الله يجعل رب العالمين يالف بين القلوب ان شاء الله. امين امين. والله يسترنا ان شاء الله. امين. ايه من بعد الصلاة ان شاء الله وينك انا كار؟ باذن الله. نزيد لكم شعار بزاف. حويجه من الكبار، قهوة والدار قريبه، ما هو شي بوتينا متعوبه البرا وزيادة دخل الدار. سيها مرة وحجب وقعد نهار. العالية مسكينة خايفة من الدرة في الدار، والبحري بالعافية نسكن بالشعبي نار. بفتور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. المكتوب حلال عليك وعليها، قالوها ناس زمان المحمية تهد جبال. المكتوب حلال عليك وعليها، قالوها ناس زمان المحمية تهد جبال. الحشايشي مصروع صواب، المعيشة نساتو c'est fini. تقول شي مسكين سكو داب، تخلخل مخو mariné. القهوة عند الباب، هذا المزاج العلني، لا تنسى حق البلاد أدي خويا ساميني. وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ما هو شي بودينار. متعوبة البرة بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. والبحري بالعافية تكون بالشعبي النار، بفتشور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كالنوار.